عيون أمحصة، بقع دماء جامدة، ألم غزة خنجر في الحنجرة، سرير رملي، خلع الموت ملابسه هنا بروية، ثم اغتصب الجميع بهمجية. أنتم المعنيون اتركوني على الرصيف، لا تلطخوا عفة الموت بأيديكم القذرة، اتركوني ولا توجهوني إلى أي قبلة، فأنا سأكون قبلتكم يوم تأتون. أرصفة رطبة، شحاذين مسخنين، وطوة متعصب، زجاج خمر من أحزان، بعض الدنانير لتجهيز عروس، ختم يخنق أصبع أحد ما، حذاء فقدت شقيقتها، دم أسود من البلاستيك المزهور، ودم أبيض ملائكي لا يراه الناجين، فص عين ينظر للسماء، حجرشة ألم ماتت قبل صاحبها، نافذة كبيرة في صدر الطفل، سيجارة ما زالت رغم الانفجار تتنفس دخانا بنشوة، أزهار حمراء أم بقع دماء، أزهار حمراء أم بقع دماء. لن يحسد دمي أحد، فهو لن يجف أبدا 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 أبدا. نصف قطة فقط، ونصفها الآخر امتزج مع بقايا طفل كان يحضنها. هيكل ثلاجة كانت يوما منبرا لمن باع، لكن بركات أقدام المسؤول لم تحميها. أم تطالب بشدة بوشاح ابنها المقتول، ونسيت أن تطالب بابنها، شيخ دين مدعي يدعو الناس بأن يتقبلوا القضاء ويترحموا على الشهداء، ويصلح للناس أخطاءهم اللغوية. في زاوية خلف العمود طفلة تجلس على جثة أبيها وتبكي تبكي تبكي على دميتها الممزقة. رجل وسيم ينفض الغبار عن معطفه، رؤوس سنابل ممزوجة بدم وعسل يلوكها الملوك في اطمئنان. شظية واحدة مزقتني، ولكنها قتلت جميع عيالي. مزقتني القنابل، مزقتني أحلامكم، مزقتني إنسانيتكم. لم تمزقني القبلات، لكنها قتلت جميع أطفالي. كلوا خبزي الزؤوم، كلوا باطمئنان، فكل شيء ملطخ بالدماء. انتهى ألمي بقتلي، ونجوت من العيش معكم بأعجوبة. أنا حمال في ساحة الطيران، قتلت كل يوم. لي 5 أولاد سيصبحون حمالين، بعضهم سيقتل مثلي وبعضهم سيموت جوعا. أنا حمال في ساحة الطيران، لن تثبت ولاءك إلا بقتلي، لن تثبت حكومتك إلا بقتلي. أنا الحمال لا شيء عني في الأخبار، أنا الحمال لا أملك من العراق غير حصة الغذاء التي لا تصلح إلا لي. أنا الحمال بدمي الرخيص، تكبرون. أنا الحمال، لم يعد موتي سدا أمام نهضة العراق. أنا الحمال الشهيد، نجوت من الحياة معكم بأعجوبة. أنا الحمال بدمي الرخيص، تكبرون. أنا الحمال بدمي الرخيص، تكبرون. نجوت من الحياة معكم بأعجوبة. نجوت من الحياة معكم
بأعجوبة.